السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا بكم بوتيك مرام toujours. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، صحة عيدكم. chemise cadeau خياتي باقية لنا منها fin de série، باقيين حبات هكذا. كل موديل واش باقيين فيه خياتي، كل موديل باقيين فيه deux couleurs، couleur les tailles زوج، l'essentiel مخلطين. درنا لها كامل 150 150 اختي العزيزه، صدقيني غير تحت سومه الجملة هذه بعناها 250. les modèles كامل اللي بقاو لنا 150. chemise cadeau deux pièces خياتي، يجي pull هكذا بال gilet الفوقانيه تاعو 150. فيها les couleurs، فيها les tailles، وكما قلنا لكم les modèles خياتي ماهمش كاملين، سما كل موديل واش فيه les tailles. fin de série هذه هي اللي بقات لنا، باقية يا ربي 100 حبه ولا 150 حبه، صولديناها غير ب 150 الف. هاي ليك خياتي، رانا نحلو على 9 تاع الصباح، رانا من 9 حتى للزوج تاع الليل، من 9 حتى للزوج تاع الليل. les modèles كامل خياتي هذو اللي جازو ب 150 150 150 الف يا مرا. هاي ليك بعناها ب 250، سمة الجملة مسقى اكثر. هاي ليك les fins de série، بقاو الحبات هذو اللي جات ودات بصحتها. كاين les pantalons تاع الجين خياتي اللي يخرجوا معاها ensemble. Les tailles تبدا من ال S، هي من ال S. كاين les modèles اللي مازال فيهم ال S، عندك من ال S لل XL، سما عندك من 13، من 12 13 سنة حتى ل 16 17. les modèles هادو خياتي اللي بقاو رانا كامل دايرين لهم 150. ميرسي ومرحبا بكم.